سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وصفتنا لليوم la soupe وبوراك. داو على بركة الله، صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. يوه، شوف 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 الجمال. لا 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 لا، يا والقلب صدق اتعب. هنا نقليو البصلة، نقصوها مكعبات، نضيفوا لها صدر الدجاج. هنايا لازم يكون البصلة مقلية مليح. نضيفوا لها الملح، فلفل كحل، زنجبيل، ونزيدو الكركم والثوم مرحي اذا كان متوفر. هنا ال jambon اختياري، هنا كل وحده واش تحب، تحب دير ال jambon تحب ديروش. نضيفو ربع كاس ماء ونخليوها طيب مليح. هنا نكرازيو الدجاج تاعنا، نروحو la soupe. كاش اللي ما يعرفش يطيب la soupe، نضيفو الفرماج، وفي الاخير نخليو la soupe تاعنا تخثر شويه، ماشي بزاف، ما هي خاثره ما هي مويها. نرجعو للبوراك تاعنا، نضيفو الدجاج والفرماج، نشكلو ونقليه بالصحة والهنا. هنا كنت درت jus d'orange الخفيف نبردو به قلوبنا. And thanks for watching. في الأخير نضيفو الدجاج والمعدنوس، أنا ما كانش عندي المعدنوس. Et bon appétit.